D'accord. Pour l'exercice Inch'Allah numéro 2 le devoir attends la fonction g de x est égale à x carré moins 4x bien des fonctions polynômes au final c'est une fonction de référence et tu écris sur la forme ax carré plus bx plus c bien a est 1 ou b est moins 4 ou c est 0 maintenant la première question je te demande de déterminer les éléments caractéristiques de c de g. Sont les éléments caractéristiques يعني بدل la courbe de la fonction g شنو هي السميه ديالو يعني واش بارابول واش hyperbole و les caractéristiques كنقصدو بهم يعني واش كاين ان sommet واش كاين ان axe de symétrie ولا ان centre de symétrie ولا عندي دو اسيمبتور خصنا نعرفو داكوغ. عندنا جوج الحالات هما اللي عندنا هنا في الكتابه هادي يعني هاد الكتابه كتكتب سو لا فورم جي دو اكس ها هي كتكتب على هاد الشكل هذا اللي هي ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي tel que a différent de 0. Donc هاد الكتابة هادي كتقول لنا بأن لا courbe ديالها est une parabole. Donc يمكن لي نجي هنا ونكتب C de F est une parabole du sommet نسميوه أوميغا. إلا عقلتو كنا كنديرو موان B sur 2A يعني هنا موان 4 c'est 4 4 sur quoi? Sur 2A, elle est sur 2. Il y a 2. Ça va bien. Maintenant, quand on dit l'image, il y a 2. L'image de 2, 2 à la puissance 2, c'est 4. On a 2 fois moins 4, c'est moins 8. On a 4 moins 8, c'est moins 4. Donc, on a 2 moins 4, à 2 à le sommet. Ça veut dire que vous et admet un axe de symétrie. شنو l'axe de symétrie هو x est égal à 2 هذا اللي كيكون هنايا صافي. هادو هما لي كاركتيرستيك. انا ساليت السؤال ما كاين حتى شي حاجه صعيبه. دونك نجيو لا كيسيون نيميرو 2. اش نطلبو مني في لا كيسيون نيميرو 2 دوني لو طابلو دو فارياسيون دو g sur r. دونك بغينا لو طابلو دو variation de G sur R. Dans la variation, déjà, وريتكم هاد المسألة كيفاش كنديرو كنمشيو كنقلبو على A داكا كنقلبو على أوميغا صافي. جوج الحوايج عندنا A وعندنا أوميغا صافي راه الأمور راه واضحة. دونك شحال عندنا A؟ on a A est égal à 1 supérieur strictement à 0 وعندي موان B sur 2A راه حسبناها لقينا هي 2 ها هي. دونك هادشي كامل باش نمشيو نديرو لو طابلو دو فارياسيون اللي هو على الشكل التالي ها هو. ها اكس على فونكسيون جي عندي قالوا لي على ار هما اللي طلبوا مني ها هي قالوا لي فارياسيون دو جي سور ار. دونك هنا كنديرو هاد دو اللي خرجت لينا هنايا ها هي. كي لقينا لقينا بوزيتيف دونك السهم اللي غادي يكون عندي بطبيعة الحال غتكون ديكروسونت وعاد غتكون عندي عاوتاني كروسونت. شي درنا ديجا ملي كيكون ا بوزيتيف كتكون ديكروسونت كروسونت الا كان نيجاتيف كتكون كروسونت ديكروسونت. وهنا كنديرو 2 ملي كنجيبو موان بي سور 2 هادو لي زيليمون دو كاركتيرستيك دو سي دو جي داكا. وليماج ديال 2 راه لقيناها هي موان 4 كتجي هنا وكدير موان 4. اش كتسمى موان 4؟ كتسمى فالور مين يعني فالور مينيمال. هذا هو الطابلو دو فارياسيون صافي. يمكن لينا نمشيو للسؤال رقم 3 لا كيسيون نيميرو 3. شنو طلبوا مني؟ calculer g de 3 et g de 4 puis tracer c de g dans un repère orthonormé. calculant g de 3 et g de 4. هنا كيبقى لي غير التعويض يعني la substitution directe ou bien le remplacement direct. On va remplacer x par quoi? Par 3 et 4. نجيو هنا pour g de 3 on a pour g de 4. g de 3 غنمشي للفوق هنا ونعوض. غتعطينا هنا 3 على بيسونس 2 سي 9. 3 فوا موان 4 شحال عطينا؟ موان 12. وهنا 9 إلا نقصي منها 12 شحال تعطينا؟ تعطينا 3 داكوغ. دونك هنا تعطي موان 3 تعطينا هنا موان 3. نعاودو نحسبو. قلنا هنا 3 على بيسونس 2 سي 9 وهنا 3 فوا موان 4 سي موان 12
ولا شديتي 9 ونقسم موان 12 تعطيك موان 3 اللي هي هادي اللي كاينه هنايا. داكوغ. و بور جي دو 4 غادي نعوضو عاوتاني هنايا 4 على بيسونس 2 غتعطينا 16 وهنا 4 فوا موان 4 غادي تعطينا موان 16 و 16 موان 16 تعطينا 0. دونك جي دو 4 est égal à 0. صافي نعاودو نحسبو. قلنا 4 على بيسونس 2 سي 16 4 فوا موان 4 سي موان 16 و 16 موان 16 تعطينا 0. هاهي حنا حسبنا ليماج مكاينش مشكل. غادي دابا ندوزو ميم كيسيون بغاو تراساج. دونك غنجي هنايا ونديرو تراساج دو سي دو جي بطبيعة الحال dans un repère orthonormé. يعني sur un repère orthonormé. مزيان. ملي كنبغيو نديرو التراساج كنرسمو لو روبير ديالنا هو الاول ها هو. ركزوا معايا فيكم. دونك ملي غادي نوصل مني غادي نبغي ندير التراساج ديال لاكوب. اول حاجه كنمشيو كنقلبوا على هاد لي كاركتيرستيك اللي هضرنا عليهم. خاصنا لو سومي، خاصنا ان اكس دو سيمتري. لاكس دو سيمتري عندي في 2 يعني ها 1 و ها 2. داكوغ. يعني هذا بارابور ا اكس لا بارابور ا اي. كنجيو لهاد بلاصه لو 2 ها هي. غادي نجيو غادي نديرو التراساج ديالنا. داكوغ. نحاول هكا باش يبان لكم. ها هي داكوغ. دونك نجيو هنايا عندنا قلنا اكس est égal à 2. مزيان. وغنمشيو نقلبو على لو سومي. لو سومي قلنا فينا هو، قلنا 2 موان 4. ها 2 كيف قلنا موان 4 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. ها موان 4 فين كاينه غادي تلقى ليا في هاد البلاصه هادي. هو الراس اللي غنسميه اوميغا. وكي دايره حنا عندنا طابلو فارياسيون. ها هو طابلو فارياسيون هنايا ديكرواسون كرواسون يعني غيجي على هاد الشكل هذا. ها ولا فالور مين بطبيعة الحال هي موان 4. هاي داكوغ. هادو كيتسموا لي زيكستريموم. نجي دابا هنايا شحال درنا ديجا هنايا في هاد لا كيسيون. درنا جي دو 3 ايت ايكال ا 3 خصنا نخدموهم. و جي دو 4 ايت ايكال ا 0. ركزوا معايا عافاكم مزيان. قلت جي دو 3 ايت ايكال ا 3 جي دو 4 ايت ايكال ا 0 نديروهم عافاكم هما الاولين. نجيو هنايا جي دو 3 يعني عندي 3 وعندي موان 3. 3 فينا هي هاد 2 هاد 3. ها الاولى 3 وعندي موان 3 يعني موان 1 موان 2 موان 3. نجيو هكا غتلقاو في هاد لو بوين هذا بالضبط. ها هو مزيان. وغنمشيو عاوتاني لنقطة أخرى قالوا لي 4 0. داكوغ. 4 0 نمشيو ل 4 0 فين هي ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. 4 0 يعني غتجي 4 هنايا. يعني منحنى غيجي على هاد الشكل هذا. ها هو ركزوا معايا غيمر من هادو ها هما ويبقى غادي. مزيان. هذا الشطر الاول يعني هذا كيتسمى برانش بارابوليك. باقي ما رسمتش البارابول. قلنا ايتشي بارابول يلاه رسمت برانش. داكوغ. نحاول ندير التماثل ديال هاد النقط اللي درت نحاول باش ما نخطئوش. داكوغ. كنا درنا 3 عطاتنا موان 3 يعني بارابور لهذا. ركزوا معايا مزيان. درنا هنايا لاحظوا هنايا لا ديستونس. شحال لا ديستونس انا عندي هنا يعني جوج بارابور هاد لاكس هذا اللي بالخضر. حتى هنا غادي ناخد جوج يعني النقطه اللي غادي ناخد هي لو زيرو. الا عوضتي بزيرو هنا غتعطيك زيرو هنا تعطيك نفسها. ركزوا معايا مزيان. قلت خديت هاد لو بوين هذا دونك هنا كاينين جوج ديال الخانات. حتى هنا ناخد جوج الخانات يعني ناخد زيرو. ولا شديتي زيرو افصل عوض هنايا الفوق. زيرو اس 2 هي زيرو وهادي زيرو. دونك الا جيتي كتبتي هنايا جي دو زيرو غتعطينا زيرو. ها وحده. دونك لقيت هاد لو بوين هذا. نمشي نشوف هاد لو بوين هذا تا هو شحال لقيتي هنايا. هنا 1 هنا 2 هنا 3. ها 3 داكا. خديتي خانه حتى هنا غادي تاخد خانه. شناهي الخانه هنا تاخد الواحد. داكا. هنا كاين 2 هنا تاخد الواحد. الواحد الا عوضتي به هنايا 1 على بيسونس 2 سي 1
1 moins 4 c'est moins 3. Donc غتجي هنا تكتب g de 1 est égal à moins 3 وتقلب عليها. ها 1 moins 3 moins 1 moins 2 moins 3 غتجي تقريبا هنايا. هاهي هادي هي المماثله ديال هاد النقطه. ديما كنديرو التماثل حيت عندي ان اكس دو سيمتري. داكوغ ما بغيتش كندير ان طابلو دو كيلك فالور. من الافضل يعني الطريقه السهله تستعملوها. هو ها لا كور. لاحظوا واش كاين تماثل ولا ما كاينش. هو كاين تماثل ولكن ماشي بالنسبه لهذا، بالنسبه لهاد لاكس هذا. يعني في هاد لاكس هذا اكس تيغال 2. هاد لا ديستانس اللي كاينه هنا ميم ديستانس اللي كاينه هنايا. هذا هو اللي كيتسمى ليا سي دو جي. هذا هو لا كوف دو لا فونكسيون جي. هادشي اللي طلبوا مني هنايا. صافي عاد نجي لا كيسيون اللي من وراها مباشره. قال لي ريزودر غرافيكمون ليكواسيون اي لينيكواسيون. دونك غنجيو لا كيسيون نيميرو شحال وصلنا. كيسيون نيميرو 4. قالوا لي ريزوليسيون. ها هي ريزوليسيون 2. نمشيو ليكواسيون الاولى بعدا. ها هي ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون؟ قالوا لي جي دو اكس تيغال اكس موان 4. نبداو بعدا بليكواسيون. اش كتعني هاد جي دو اكس تيغال اكس موان 4؟ اكس موان 4 هو ايكغيك. دونك بحال قلنا نسميوه مستقيم حيت عباره هادي معادله مستقيم اللي غنسميوه ايكغيك تيغال اكس موان 4. يعني خاصك ترسم واحد المستقيم اللي المعادله ديالو اكس موان 4. يعني ايكغيك كتساوي اكس موان 4. هادي معادله مختصره ايكواسيون ريدوي. ديجا درناها في الدرس ديال لا دغوات دون لو بلان. يعني هذا مستقيم وهادي داله. كنشوفوا ليغاليتي ديالهم يعني فين هما لي بوين دانترسيكسيون اونتر لي دو. كنقلبوا على نقط التقاطع ديالهم بجوج. داكا انت عندك لا كورب. ها هو اش باقي خصك ترسم هاد لا دغوات هادي. هاي باش ترسم لا دغوات خاصك ان طابلو دو كيلك فالور. كتجيو كترسم واحد طابلو دو كيلك فالور. جوج ديال النقط كايفين. كدير الاكس كدير ايكغي. خد الزيرو خد مثلا الواحد. ماشي بالضروره خد هادوك النقط اللي ساهلين. زيرو غتعطيك موان 4. داكا والان غتعطيك موان 3. الان غتعطيك موان 3 وقلنا والزيرو غادي تعطيك الموان 4. نجيو نبدلوهم هنايا بلون مغير باش يبان لينا. ها هما قلنا زيرو. ها زيرو. ها هي موان 4. ها موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. ها الاولى. ها النقطه الاولى. ها هي. شو النقطه الثانيه؟ قالوا لي 1 موان 3. داكوغ فين درنا قبيله. ها هي عندنا الان وعندنا موان 3. يعني هاد الجي هاي موان 1 موان 2 موان 3. داكوغ دونك هادي ديال 2 غناخدو حنا ديال الان. ها هي بالضبط هنايا. صافي وغادي نجي وغادي ندير التراساج هنايا في هاد لي دو بوين هادو بالضبط. ركزوا معايا مزيان. ها دغوات اللي كنهضروا عليها نجيو نسميوها دلتا. داكوغ دونك ملي كنجيو لهاد لي بوين هادو دانترسيكسيون يعني باغي لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. يعني فين كيتقاطع هاد المستقيم هذا مع هاد الداله هادي. فين هما نقط التقاطع؟ كيبان لينا حنا المستقيم اللي بالازرق كيتقاطع مع المنحنى اللي هو بالاحمر. كيتقاطعوا ليه بجوج النقاط هما اللي كاينين. فين هما؟ كاين هاد النقطه هادي وكاينه هاد النقطه هادي. هادي تقدر تسميها ا وتسمي هادي بي. ولكن هادي الا سميتيها ا واللي سميتها بي اش غتكتب لي في لا ريداكسيون هنا؟ غتقول لي اون رومارك يعني غرافيكمون هادشي. اون رومارك que C de G coupe la droite ou bien inter la droite delta d'équation y est égal à x moins 4 en 2 points. Allez la rédaction en 2 points. كتقول ليه هدا ابسيس. كناخدو غير لي زابسيس ديالهم. كاين اللي مشى خدا النقطة كاملة. لا كناخدو غير لي زابسيس. دابسيس ها هما. النقطة ا لابسيس ديالها شحال؟ عندي الان و بي لابسيس ديالها هي الكات. دونك عندي الان و كات يعني لابسيس ان اي كات. صافي كتجي هنا وكتكتب دونك لا سوليسيون ايت ايكال هي الان و الكات بحال هكدا. يعني العدد واحد والعدد 4 هادو هما لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. كنخدمو بهاد الطريقه هادي. كنشوفو نقط التقاطع ما بين المستقيم والمنحنى حيت هذا مستقيم وهذا منحنى. مزيان اش بقى لينا دابا؟ بقى لينا لينيكواسيون. ركزوا معايا مزيان. انا غنحاول نشرح هنا بعدا نشرح هنا في الرسم باش نمشي ندير لا ريداكسيون ديال باش بغاو لا ريداكسيون ديال جي دو اكس تكون سوبيريور ستريكتومون لهاد. ما بغاوش دابا ايت ايكال.
يقلبوا واش على لي بوين دانترسيكسيون يقلبوا على جي دو خصها تكون سوبيريور ستريكتومون ا اكس موان 4 يعني خص تكون الداله كبر من اكس موان 4 يعني خصنا نقلبوا على لا بارتي ديال المنحنى اللي فوق المستقيم. فين هي؟ كاين هاد لابارتي ديال بالحمر ها هي فوق المستقيم وكاين هاد لابارتي بالاحمر حتى هي فوق المستقيم. ركزوا معايا مزيان. وهاد لابارتي اللي لتحت لا علاش؟ حيت ما باغيش انفيريور. كون بغاو انفيريور ا اكس موان 4 يعني غناخدو لابارتي اللي لتحت يعني او دوسو. دابا حنا كنقلبوا على لابارتي اللي او دوسو دو لا droite دلتا ديكواسيون x est égal x moins 4 يعني y est égal à x moins 4. نجيو هنا الا خديتي هاد لابارتي اللي بالحمر هادي داكا مني باديه راه هذا غادي بحال هكذا. دونك عندك من موال انفيني جوسكا بقيتي كتقلب زيد حتى لهاد النقطه ا. وشحال لقينا لابسيس ديالها؟ لقينا هو ا يعني من موال انفيني حتى ل ا. هذا الانترفال الاول داكا. وغنمشيو للانترفال الثاني هنا ما كاين والو حيت كاين لابارتي كاينه لتحت. غنقلبوا عاوتاني النقطه بي مناش من 4 جوسكا كوا جوسكا بلس انفيني. دونك هادو هما لي زانترفال اللي كتعتبروا لي سوليسيون ديال لينيكواسيون جي دو اكس سوبيريور ستريكتومون ا اكس موان 4. نجيو لهنا نكملوا على هاد لا كيسيون اللي قلت دابا. قلنا غنمشيو ريزوليسيون ديال لينيكواسيون جي دو اكس سوبيريور ستريكتومون ا اكس موان 4. يعني هنا كنمشيو نلاحظوا اون remarque que la courbe de la fonction ها هي on remarque que C de G située, d'accord, la courbe située au-dessus de delta d'équation y est égal à x moins 4 sur les intervalles sur les intervalles. شنو هاد لي دوز انترفال؟ قلنا الاولاني من موال انفيني حتى لواحد اونيون مناش من 4 جوسكا بلس لانفيني. هاد 4 غتكون اوفير وهاد 1 غيكون اوفير وهذا غيكون اوفير. علاش اوفير؟ حيت قالوا لي ستريكتومون يعني ما خاصوش يتلاصق ليه مع المستقيم يعني ما ناخذوش لي بوين دانترسيكسيون ديالهم وصافي. وتجي هنا تكتب دونك لا سوليسيون اللي هي من موال انفيني حتى ل 1 union من 4 jusqu'à plus l'infini. هذه la résolution de l'équation graphiquement. مزيان. غنتقلوا مباشرة la question numéro 5. اش طلبوني في la question numéro 5 قال لي on considère la fonction h définie par عطاونا soit la fonction h de x est égale x la valeur absolue de x moins 4x. D'accord. بالنسبة لا كيسيون A اش طلبو مني؟ قالو لي étudier la parité de H. ها هي étudiant la parité d'accord de H يعني واش بير ولا امبير. بطبيعة الحال هادي فونكسيون نعتبروها ملي بوغ واخا فيها لا فالور ابسولو. دونك لا فالور ابسولو دو اكس تقدر تكون اكس تقدر تكون موان اكس. كي كانت اكس كي كانت موان اكس دونك غترجع ليا بحال لا فونكسيون بولينوم. دونك الدومين دو ديفينيسيون ديال H est égal à R. ها وحده ملي كنبغي ندير les conditions de la parité. La première condition pour tout x appartenant à R on a aussi moins x appartenant aussi à R. Donc la première condition est déjà vérifiée. عارفين حيت R symétrique par rapport à 0. كنجيو هنا كنقولوا pour tout x appartenant à R كنحسبوا l'image H de quoi de moins x. غتولي هنا هاد الاكس غنعوضها بموان اكس هاد الاكس غنعوضها بموان اكس وهاد الاكس غنعوضها بموان اكس. غتولي عندي موان اكس لا فالور ابسولو دو موان اكس موان 4 فوا موان اكس. غتولي عندي هنا موان اكس لا فالور ابسولو دو موان اكس عارفينها هي لا فالور ابسولو دو اكس. وهنا موان اكس مع الموان هادي غتولي هي بلس 4 اكس وغنزيد نعمل بالموان هنايا غتبقى ليا اكس لا فالور ابسولو دو اكس موان 4 اكس. الا شفتي دابا الكتابه ديال اكس فالور ابسولو دو اكس موان 4 اكس راه هي هادي هي اش دو اكس مع الموان غتولي عندي هي moins h de x, c'est-à-dire donc la fonction h est une fonction impaire. Donc دالة فردية. مزيان. غنمشيو لا كيسيون نيميرو بي. اش طلبو منا في لا كيسيون نيميرو بي؟ قالوا ليا ركزوا معايا مزيان. طلبوا مني déduire le tableau de variation de H sur R. بغينا tableau déduction
de variation de h sur r. دابا انا المشكل اللي عندي هنايا في h de x عندي لا فالور ابسولو، دونك خصني نحيد هذيك لا فالور ابسولو، ولكن لقينا الدومين ديفيسيون هي r، يعني انا كافي نخدم من 0 بلس انفيني ونستنتج من موال انفيني 0. علاه؟ حيت لقيت لا فونكسيون امبير. يعني ملي لقيتي لا فونكسيون امبير كافي انك تدرسها من موال انفيني 0 وتستنتج المجال الاخر المماثل ديالو، ولا درسها من 0 بلس انفيني وتستنتج المماثل ديالو. حنا غندرسوها من 0 بلس انفيني. داكوغ، نجيو هنايا sur l'intervalle 0 jusqu'à plus l'infini. في هاد الانترفال هذا غتكون عندي لا فالور ابسولو دو x est égal à x. داكوغ، حيت بوزيتيف. كون كانت العكس غتكون عندي est égal à moins x. دونك ملي كانت est égal à x وانا عندي ديجا h de x est égal x لا فالور ابسولو دو x moins 4x. قلنا هنا لا فالور ابسولو دو x كتساوي لي x، دونك x فوا x هي x كاري moins 4x. ولا لاحظتي بان x كاري moins 4x راه هي لا فونكسيون، ها هي لا فونكسيون ديال جي دو x x كاري moins 4x. دونك في هاد الحاله هادي دونك يمكن لينا نقولو بان h دو x كتساوي ليا لا فونكسيون جي دو x، يعني يكون عندها ميم طابلو دو فارياسيون، لكن مناش من 0 جوسكا بلس انفيني فقط. ركزوا معايا مزيان. وها الطابلو دو فارياسيون ديال جي ها هو. انت عندك ديجا من موال انفينيتي بلس انفيني يعني ديكروسون كروسون. حنا بغينا دابا غير من 0 هي من 0 حتى بلس انفيني، يعني تكون من 0 حتى ل 2 ديكروسونت، ومن 2 حتى بلس انفيني كروسونت. هادشي اللي بغينا. عاد نشوفو المماثل ديالو. صافي مزيان. دونك نجيو هنايا غنقولو هنايا دونك هاي نقولو هنايا دونك h est décroissante sur l'intervalle 0,2 حيت خدمنا من 0 بلس انفيني من 0 حتى ل 2 ها هي et croissante sur l'intervalle 2 jusqu'à plus infini. ركزوا معايا مزيان. et puisque شتي كنشرح لكم قبل ما نديرو الطابلو et puisque h est impair. ملي لقيتي انت impair donc la variation ديالها reste la même. d'accord. Donc, puisque la fonction est impaire, h aussi quoi décroissante sur l'intervalle مماثل ديال هذا. شنو المماثل ديال هذا بطبيعة الحال؟ اللي هو من موان 2 jusqu'à 0. مزيان. et شنو درنا؟ et croissante sur المماثل ديال هذا من 2 بلس انفيني المماثل ديالو من موان لانفيني جوسكا موان 2. داكوغ. دونك يمكن ليا دابا غنجي وغنطراسي لو طابلو دو فارياسيون على هاد الشكل هذا. دونك بالنسبه للطابلو دو فارياسيون قلنا نخدمو من موان لانفيني ها هي حتى لموان 2، ومن موان 2 حتى ل 0، ومن 0 حتى ل 2، ومن 2 حتى بلس انفيني. داكوغ. انا ما عندي حتى شي فالور انترديت. داكوغ. دونك حيت فونكسيون بولينوم باش ما نديروش بحال الطابلو اللي درنا في ليكزارسيس نيميرو 1. دونك على حسب ليكزارسيس ركزوا معايا مزيان. من موان لانفيني لموان 2 لقينا ديكروسونت ها هي، لقيناها ديكروسونت ها هي. داكوغ. وكلقيتيها من موان 2 ل 0 ها هي، من موان 2 ل 0 لقيناها اوسي شنو درنا هنا؟ لقينا كروسونت. عفوا غادي نصحح هاد المسألة هادي. الوغ قلت هنا كيف كتبنا بأن لا فونكسيون كروسونت هي كروسونت سور لانترفال من موان انفيني جوسكا موان 2، وعندنا من موان 2 هاي مكتوبة هنايا من موان 2 جوسكا 0 لقيناها ديكروسونت ها هي. ملي لقيتها هنا ديكروسونت ركزوا معايا مزيان، المماثل ديالها قلنا المماثل ديالها 0,2 يعني حتى هي خصها تبقى بحال هكذا، يعني تبقى ليا ديكروسونت. ركزوا معايا مزيان. داكا. عاد عاوتاني من 2 حتى بلس انفيني لقيتها في المماثل ديالها بحالها خصها تبقى نفسها، دونك هنا عندي حتى هي كروسونت. ركزوا معايا مزيان. وليماج ديال موان 2 نمشيو نحسبوها، وليماج ديال 0 حتى هي نحسبوها، وليماج ديال 2 نحسبوها. يعني عندي 3. داكا. 3 زونتيسيدون يكون عندي 3 زيماج. نجيو هنايا بالنسبه لموان 2 الا مشينا بغينا نعوضو في لا فونكسيون برينسيبال، نحطو
يعني العدد اللي عندي هنايا هادي لا فالور ماكس، والاخرى غادي نحسبوها هنايا، وهاد ليماج ديال زيرو حتى هي نحسبوها ونحطوها هنايا. داكوغ. الوغ بالنسبه ليماج دو موان دو حسبناها هنايا، يعني في لا فالور ابسولو غادي نديرو موان دو، في لا فالور ابسولو دو موان دو سي دو، موان دو فوا دو سي موان كات، موان دو فوا موان كات سي ويت، ويت غنقص منها حنا كات تعطينا هي كات. هاي ونمشيو لزيرو، هنا تعطينا زيرو، هنا زيرو، دونك ليماج دو زيرو اي زيرو. هنا نمشيو لدو، دو فوا دو يعني لا فالور ابسولو دو سي دو، دو فوا دو سي كات، دو فوا موان كات سي موان ويت، موان ويت بلس كات سي موان كات. هاي دونك عندنا هادي كتسمى فالور مين وهادي فالور ماكس، وهادي كتلعب جوج ديال الادوار اون ميم طون، كتلعب فالور مين اي فالور ماكس يعني لي دو. علاش؟ حيت الا كنتي خدام من موان دو حتى لزيرو كتسمى فالور مين، كنتي خدام من زيرو جوسكا دو كتسمى فالور ماكس. صافي مزيان. دونك يمكن لينا نمشيو دابا نديرو التراساج ديال لا كود دو لا فونكسيون اش، ولكن قالوا لي سور لو ميم روبير. الا رجعنا دابا لهاد الروبير هذا، ها الا رجعنا لهاد الروبير دونك كيبان لينا بان نلاحظوا ديما نشوفوا الطابلو اون ميم طون نشوفوا لا كور. نجيو للطابلو هو الاول، الطابلو هو الاول، دونك عندنا المنحنى طالع حتى لاش حتى الموان دو كات. عقلوا خصو يجي طالع يعني خصو يكون سيميتريك بارابور على لوريجين. داكوغ. كيف قلنا خصو يكون من الموان لانفيني جوسكا موان دو كات، عاد غيكون هابط لزيرو زيرو ويزيد يكمل عاوتاني لدو موان كات، عادي يمكن ليه يرجع. يعني لا فونكسيون خصها تكون كروسون ديكروسون كروسون. هنا كيبان لينا سيميتريك بارابور على لوريجين، يعني فعلا اتش اون فونكسيون كوا امبير. نجيو لهنايا موان دو كات، فين هي موان دو كات؟ ها هي، ها موان زان ها موان دو، ها موان دو، فين هي الكات؟ ها الان ها دو ها تروا ها كات. دونك فهاد لابارتي هادي، هاي فهاد النقطة هادي. داكا يعني خصو يجي المنحنى ديجا، يعني جاي غادي يجي يدلب بحال هكدا وغادي تجي تهبط وعاد عاوتاني غادي تكمل. داكا يعني ما خصوش يبقى هاد لابارتي هادي، ولكن نديروها بلون مغاير باش يبان لينا الفرق. صافي مزيان. دونك هنا حبسنا عند هاد لابارتي هادي اللي هي موان كات، حنا غادي نحبسو عند هاد لابارتي هادي. دونك غادي يجي المماثل ديالو على هاد الشكل هذا. دونك يقدر يجي بحال هكدا، ها هو يعني هذا المماثل ديال هاد لابارتي هادي. هاي اش بقى لينا دابا؟ تماثل بالنسبه للاخر اللي هو من موان دو جوسكا زيرو. زيرو بقات زيرو، ها هي ايفيدامون بقات نفسها. وغنشوفوا دابا دو عطاتنا موان كات، دابا نقلبوا على دو عطاتنا موان كات، ها هي، ها لو ان لو دو، لو دو عطاتنا موان كات، موان زان موان دو موان تروا موان كات. غنجيو هنايا ها موان دو عطاتنا موان كات. داكا دونك كيفاش غادي يجي لا فونكسيون هنايا؟ خصو يهبط لي ملي قلنا موان دو موان كات. هنا قبل ديجا عطاتنا موان دو كات، لاحظوا هنا موان دو كات وهنا دو موان كات، يعني العكس ديال هادشي اللي قلنا هنايا. دونك هنا فاش حسبنا غادي نديرو لا سيميتري، خصو يهبط ليا، شوفوا معايا مزيان هنا 1 2 لاحظوا 3 4 يعني داز من هاد لابارتي هادي. شوفوا معايا مزيان، حسبنا هنا شحال؟ حسبنا ولكن لا سيميتري بارابور كوا؟ قلنا لوريجين، عافاك من نردوا البال، يعني هاد لابارتي هي هاد لابارتي، حيت كاين اللي كيخطا فيه كيمشي كيدير لا سيميتري غير عشوائي. دونك هاد لابارتي هي هاد لابارتي هادي، ملي كتبغي تجي دير لابارتي الاخرى كتشوف هذاك لاكس دو سيميتري اللي عندك ما كتنتبهش ليه، حيت الا بقيتي رديتيها لهاد لابارتي اللي ما كتبانش لا فونكسيون امبير. داكا دونك ملي خصو يدوز ليا هاد لابارتي بالضبط، عندي هاد الشويه راه هو هذا، لاحظوا معايا عافاكم، وهاد الشويه باش يبان هاد لابارتي هادي خصها تكون عندي الفوق هنايا، ولكن فين بالضبط؟ صافي مزيان. بارابور قلنا ديما لوريجين عندك 1 2 3 4 واخ 1 2 3 4، دونك خص تبان ليا لابارتي هنا هبطات ليا حتى لهنا، خص تبان ليا هاد لابارتي حتى لهنايا، ها هي. داكا فيها تمشي تهبط، ما عنديش ان بروبليم هكا، حيت الا خصك تزيد بعض النقط حنا دابا مكيهمناش، حنا كنديرو دابا غير خص يكون هذا هو، يعني هذا كامل دابا هو لا فونكسيون اش، يعني هادي هي سي دو اش. داكا جي من موال انفيني طلع لواحد القيمه، هبط عاوتاني لواحد القيمه وطلع عاوتاني جوسكا بلس انفيني. ها هي لا فونكسيون كروسون ديكروسون كروسون، هاي كروسون ديكروسون كروسون. كنديرو التماثل بالنسبه لاصل المعلم، الا ما فهمتيش كاع الطابلو دخلتي ولا شي حاجه، دونك هنا دير غير التماثل، ولكن التماثل ديرو مزيان عافاك باش ما تخطاش في هاد لي كيسيون هادو. مزيان. بقات لينا تقريبا اخر كيسيون اللي هي لا كيسيون دي، قالوا ديتيرميني سويفون
les valeurs du paramètre m, le nombre des solutions. ما بغاوش les solutions, بغاو غير le nombre de solutions, يعني عدد الحلول ديال l'équation. مزيان نجيو هنايا. ها هي عافاكم. La question, la dernière question D, بغاو le nombre de solutions ديال اش ديال هاد l'équation هادي ديال h de x est égal à m. donc h de x la fonction هي هادي كامله. لاحظوا معايا graphiquement. دونك كتعني m واحد البارامتر. دابا داك البارامتر عنده قيم. كاين اللي مشى وشد h دو x وعوضها ودا البارامتر اللي هي وحسب. لا ما كنديروش هاد المساله هادي حيت فيها اصلا لا فالور ابسولو. عندك الحالات بزاف ما يمكنش نخدموها بهاد لا ميثود. دونك الا درتي ديك لا ميثود حنا مبغيناش اصلا لي سوليسيون غادي تمحن راسك. حنا بغينا غير لو نومبر دو سوليسيون يعني شحال من سوليسيون عندنا. داكا دونك هنا الا كانت ام تيغال 0 يعني حنا خدامين هنا يعني تولي عندي h دو x تيغال 0. داكا دونك الا كانت هاد ام تيغال 0 تولي عندي h دو x تيغال 0 يعني غادي نقلبوا على لي بوين دانترسيكسيون ديال لا كورب دو لا فونكسيون h مع لاكس دي زابسيس. دونك هنايا الا لقيتي التقاطع غتلقى النقطه الاولى والثانيه والثالثه. شحال تكون السوليسيون؟ غيكونوا 3 سوليسيون. دونك لو نومبر ديال ما بغيناش شنو هما واش هاد النقطه ولا هادي ما كيهمناش. حنا بغينا غير لو نومبر. دونك غيوليو عندي 3 سوليسيون. غتكتب هنا سي ام تيغال 0. دونك شنو نقولوا h دو x يعني ليكواسيون h دو x تيغال m. داكا ادمي 3 سوليسيون. شنو هما دي سوليسيون؟ الله اعلم ما بغيناهمش حيت ما طلبوهمش منا. مزيان. ولا بغيتيهم كاع كتقلب على لي بوين دانترسيكسيون كتاخذ لي زابسيس ديالهم كتاخذهم. حنا ما طلبوهمش مني هنايا. دابا الا كان هاد البارامتر ام سوبيريور ستريكتومون ا زيرو يعني كان كبر من زيرو غادي كنبعدو من الزيرو هكا. هالو زيرو. دونك هو هاد لا دروات حنا غادي نطلعو دابا. الا طلعتي هنا تلقى 3 سوليسيون نفسها غيتقاطع لي في 3. طلعتي عاوتاني مستقيم هنا في 3. طلعتي عاوتاني هنا 3. ملي توصل لهاد لابارتي هادي بالضبط ركزوا معايا مزيان. ملي توصل لهاد لابارتي هادي يعني اللي هي شحال هاد لابارتي هادي هنا 1 2 3 4 يعني غيولي عندك هنا انترفال. ملي توصل ل 4 غيوليو عندك غير 2 سوليسيون بالضبط في 4 يعني من 0. داكور من 0 جوسكا 4 يعني ما كندويش حنا كندوي يعني اون جينيرال يعني كندوي في لابارتي ديال لي زوردوني. ما كندويش انا على لي زابسيس. صافي مزيان. دونك ان الا كانت كتفاغي يعني في لاكس دي زوردوني راه ما كندويش على لي زابسيس. الله يرضي عليكم. دونك فكروا معايا. دونك ما كنمشيوش حنا لي زابسيس. هنا كتبقى تقلب ليا انا من 0 ل 4 ولا حنا كنشوفوا دابا هذا. الا كان هذا نفسه راه مزيان 3 سوليسيون. زدنا شويه زيد حتى لهاد لو نومبر. شوف غيولي عندي مستقيم بحال هكذا ولكن غيتقاطع لي غير في هاد لو بوين وهاد لو بوين يعني يكون عندي غير 2 سوليسيون. يعني الا جينا قلنا هنا سي ام سوبيريور 0 درنا فاغ كيما الا قلتي سوبيريور 0 دونك يكونوا بزاف ديال لي سوليسيون. يقدروا يكونوا 2 وغتبقى وحده وغاديين هكا. داكا حنا خصنا نحاولوا هادي حتى هي نعطيوها الحالات. يعني الا كانت كبر راه كاينين جوج الحالات. كتعني كبر يعني ام ابارتونون لانترفال من 0 جوسكا 4 صافي يعني فلاكس دي زوردوني. داكور دونك الا كان ام من 0 جوسكا 4 غيكونوا عندي 2 سوليسيون. ركزوا معايا مزيان. وإلا كان الا شفتو عاوتاني هنايا الا فتنا دابا هاد الكات هذا يعني كنهضروش على هاد المستقيم فتنا هاد الكات يعني الا وصلنا للكات غيكونوا 2 صافي. ولا كنتي كتفاغي بيناتهم هنا ممكن تقول بان عندك حتى هنايا 3 سوليسيون. صافي 3 سوليسيون. ولكن الا وصلتي للكات غيوليو 2. هنا الا دخلتي هذا غتولي ما بين 3 و 2. دونك هنا كتلقاو مشكل. دونك نخرجوا هاد الانترفال هذا. دابا كنحاول هاد الاخطاء اللي كيديرهم التلاميذ كنحاول نوضحهم. انا مبغيتش نحبس لا فيديو وندير داكشي ديريكت. لا خصك تفهم شنو كندير. دونك قلنا هنا من 0 جوسكا 4 ولكن 4 ما كاينش غيكونوا 3. ولا وصلتي لام تيغال بالضبط 4 غاش يكونوا عندي 2 سوليسيون بالضبط في 4. صافي مزيان. ولا فتي ل 4 يعني ام سوبيريور ا 4 داكا غتولي هنا في اون سول سوليسيون. ركزوا معايا فاكم مزيان. دابا نجيو للعكس. ركزوا معايا. الوغ الا كان دابا ام لقيناها قبيله 0 دونك الا قلنا انفيريور 0 نفس الهضره. الا مشيتي دابا لابارامتر ام انفيريور 0 غيكونوا 3 سوليسيون. زي غيتلاقى مع هاد لا كورب هنا وهنا وهنا. ولكن ملي غتوصل عاوتاني بالضبط
الموان 4 غيكون عاوتاني عندك دو سوليسيون. ملي غتفوت موان 4 غتبقى سوليسيون وحده. دونك نفس الهضره العكس ديالها. دونك الا كان ام انفيريور زيرو كنهضروا هنايا عاوتاني على حالات. الحاله اللي غادي نهضروا عليها الا كان ام فاري اونتر كوا اي كوا اونتر موان 4 اي زيرو. ركزوا معايا مزيان، ولكن موان 4 ما داخلش. صافي ملي توصل هاد ليطاب هنا باقيين عندك 3 سوليسيون. هادي لا ديسكسيون كنهضروا عليها. وإلا كانت ام ايكال موان 4 غيبقاو عندي 2 سوليسيون. وإلا كان ام لقيتيها صغار من موان 4 يعني هبطتي لتحت غتكون عندك ديما اون سول سوليسيون. وهنا كنكون ساليت ليكزارسيس. نعاود انا عافاكم. الا كان ام ايكال زيرو في لا كورب هذا المستقيم هذا يكون عندي سوليسيون الاولى والثانيه والثالثه. طلعتي شويه باقيين هاهم باقيين 3. طلعتي هنا باقيين 3. طلعتي هنا باقيين 3. طلعتي هنا باقيين 3. ملي توصل لهذا لو بوين هذا غيبقاو غير جوج، هذا لو بوين وهذا وهذا. وإلا فتيهم غتبقى ما يبقاش يتلاقى مع الاسود هذا، يتلاقى مع هذا الاحمر هنايا. يعني لو بوين هذا راه متحيد لي اصلا تنيكليجا. علاش؟ حيت خدامين حنا في لا كوف دو لا فونكسيون اش. هذا هو اللي خدامين فيه. هذا الاحمر ما بقاش عندي، هذا كان خدام في لا كيسيون يعني البريسيدونت. وإلا هبطتي عاوتاني على زيرو غيكون عندك 3 سوليسيون. هبطتي عاوتاني شويه باقيين 3 حتى توصل لهاد لي دو بوين، توصل لموان 4 وعندي 2 سوليسيون. هبطتي على موان 4 يولي يتلاقى لي غير مع هذا، يولي يتلاقى مع هذا، تولي عندي سوليسيون وحده. دونك هنا سالينا ليكزارسيس نيميرو 2، سالينا الدوفوار. كاين شي كيسيون؟ مرحبا، السلام عليكم.